صار حجي تدلل، خماك شي صاير شي حجي. السلام عليكم ابو عامر. وعليكم السلام، هلا حجي هلا حجي. عيني هذا الولد ذاك اليوم اللي اجى من قاعدين بالبستان انا وياك، تعرفه تندله؟ ايه عرفه عرفه، قريب منه. اي والله حجي، بس روح علي وقل له خليه يجي ياخذ العياله من البستان، شي يريد البستان حسبه بستانه. صار حجي تدلل، خماك شي صاير شي حجي. لا ماكو شي حجي، بس قل له وكافي. في امان الله. دلل حجي بالسلامة، الله وياك.